مسؤول أممي يتهم السلطات التونسية بطرد لاجئين أفارقة ووزير داخلية ينفي. قال فرحان حق المتحدث باسم الأمين العام للأمم المتحدة إن الأمم المتحدة تعبر عن قلقها الشديد إزاء طرد تونس للمهاجرين واللاجئين وطالبي اللجوء إلى الحدود الليبية والجزائرية. وأضاف المتحدث في بيان إن عددا من المهاجرين قد لقوا حتفهم على الحدود الليبية، بينما لا يزال المئات بينهم نساء وأطفال عالقين في أوضاع سيئة للغاية وسط نقص في الماء والغذاء. من جانبه نفى وزير الداخلية التونسي كمال الفقي صحة ما قاله المسؤول الأممي، قائلا بأن هذه الأخبار لا أساس لها من الصحة، وبأن أكثر من 80,000 مهاجر غير شرعي موجودين في تونس.